160 degrés الاخوان. يعني كنعطيكم اليوم حاسوب وطابليت في نفس الوقت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زملاء ديالنا الكرام، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. معكم اخوكم سمير من les magasins حمزة تك. اليوم ان شاء الله تعالى بغيتكم تبقاو معايا حتى اخر الفيديو، لان الثمن اللي غنعطيوه لهذا الحاسوب هذا غادي يكون ان شاء الله تعالى ثمن مفاجاة. اليوم باذن الله غادي ن présenter يو لكم le Dell. بالنسبة للعشاق ديال Dell Latitude 5330 اللي فيه la configuration i5 في ال 12 génération، 8 جيجا في la RAM، 256 giga SSD في le stockage avec un écran tactile، وال PC راه 360 degrés الاخوان. يعني كنعطيكم اليوم حاسوب وطابليت في نفس الوقت، وحاسوب انيق جدا جدا جدا، وكذلك من الحواسيب les professionnels، وحتى في le poids ديالو خفيف. وشوفوا النقاء ديال هاد الحواسيب هادي، اللهم بارك، نقيين بزاف. وكما ديما كنقولوا الناس ديالنا والزبناء الكرام ديالنا بان الحواسيب كلهم الاخوان كيكونوا دايزين من هاد la fiche de test، كما كتشوفوا 14 points de contrôle، tout est testé، tout est vérifié، زائد 3 شهور ديال الضمان، زائد هديه cartable من عند les magasins حمزة تك، زائد التوصيل مجانا الى جميع المدن. كنقول مجانا الى جميع المدن. هذا الحاسوب الاخوان كنا حاطينه في الموقع ديالنا ب 5500 درهم، اليوم غنديروا ليه ال prix ديال la vidéo فقط 4900 درهم. اعيد الاخوان، 4900 درهم. كنقول لكم ال i5 في ال 12 génération غتاخذوها ب 4900 درهم. عندي منه اربعة ديال القطع، الله يجازيكم بخير. اعيد واكرر، الناس اللي عندهم الغرض يتواصلوا معنا باش يتقداو، لان الناس اللي كيعيطوا لنا متاخرين ب3 ايام 4 ايام سيمانه على الغالب غيلقاو بان هذا ال produit ما بقاش. حنا كنتواجدوا في مدينة سلا الجديدة مقابل مع مسجد محمد السادس، وكنديروا التوصيل مجانا الى جميع المدن. تواصلوا معنا عن طريق الاتصال، الواتساب، او دخلوا ديروا الطلب ديالكم في الموقع ديالنا الالكتروني. تبارك الله عليكم.